الحروف الهجائية العربية من الألف إلى الياء في أول الكلمة: همزة، أشجار، أسماك، أم، أسد، باء، برقوق، بيض، بقراج، باخرة، تاء، تنورة، تبن، تفاحة، تمساح، ثاء، ثلوج، سيران، ثلاجة، ثوم، جيم، جرار، جنين، جرو، جدي، حاء، حديقة، حافلة، حليب، حاسوب، خاء، خروف، خيمة، خزانة، خبز، دال، دملج، دفوف، دمية، دراجة، ذال، ذنب، ذراع، ذئب، ذرة، راء، رفش، رباب، رمان، رغيف، زاي، زيتون، زر، زربية، زرافة، سين، سنون، سرير، سيارة، سنجاب، شين، شاحنة، شمس، شمعة، شاطئ، صاد، صاروخ، صفر، صباغة، صوف، ضاد، ضرس، ضفدعة، ضفيرة، ضابط، طاء، طاووس، طيور، طربوش، طبل، ظاء، ظلام، ظلة، ظرف، ظبي، عين، عش، عصير، عود، عصفور، غين، غسالة، غوريلا، غراب، غزال.
فاء فراشة فستان فيل فرن قاف قنينة قرد قلوب قنفذ كاف كلب كرة كعكة كتاكيت لام لاعب لعب لوحة لقلاق ميم معلمة مفتاح محفظة محراث نون نافذة نعامة نسر نخلة هاء هرم هدهد هاتف هرة واو وسادة وردة وطواط ولد ياء يد يمامة يراع يكتب